كاملة من بني سليمان إلى مدينة بني صاف إن شاء الله. كنا في العاصمة ورحت شفتو عند الحباب في بني سليمان، دروك رانا خارجين بني سليمان. هذا من عمرنا plein تاع غاز نديرو ال compteur 00 ونمشيو إن شاء الله. شوية دقدقة منا خرجنا الغربي تاع بني سليمان. يعيطولها ال rond-point تاع الكروشة. رانا في ال rond-point تاع الكروشة. بعيدة على بني سليمان 12 كيلو هكا 15 هكا plutôt 15. المدينة اللي راح ندخلو لها دايرة. دايرة سيدي نعمان مش كبيرة بزاف. الاتصال كان هنا ندير إيجار من la police. فايت كيتسلو على الناس تحسب راه ماشي هو راه يخلصك. سيدي نعمان تاع الخرجة. هنا الطريق البروارية. ورانا قريب نلحقو لل virage تاع المحكمة. ال virage هذاك تلو فيه عباد بزاف. البرواقية بقينا 10 كيلو. ماشي بزاف. هادي معاناة من ويلات الإرهاب. عندي حبابي بزاف في المدينة. هذا هو ال virage، قالك هنا كانوا ينصبوا الشاهدات، هذا هو كان مسمينا المحكمة هنا. هذا يسموه واد الزبوج. les filtres تاعها. شوف هذا عنده جهة تاع stop تمشيش هاكا، يحكموه يخبطو 300 براسك. وعلاه؟ تلقى الضو تاعك وتلحق روحك. دايما الانسان قبل ما يخرج من المنزل تاعه يفيريفي السيارة تاعه على أكمل وجه، الضو تاعي يمشي، صوالحي يمشي. الله يعاون، نديماري نحترم قانون المرور، ما كان لي يلحقك ما يدير لك retrait permis. اصلا retrait permis ما كاش، وانما procès راه شلاغمة يجي ينحي لك 500,000. اصاحبي 500,000 راهي دراهم. كاين مسكين راه يخلص 4 ملايين، 2 ملايين اليوم، حين انت 500. الصالحين. ديجا فتناها حمام معدني تاع المنطقة اسمه حمام الصالحين. symbole قدامي un quatre un quatre un quatre تاعي un quatre، هادي symbole un quatre classique un quatre، اللوكان un quatre قدامه اللوكان تاني un quatre. يا الله يا ربي تعطينا الصبر وتيسر الخاطر ان شاء الله. هنا يصبح فيها جديد كارثة. تقدر déraper هنا المرة اللي فاتت كي جيت في الليل ولا قريب dérapit هنا في ال village. لازم الحيطة والحذر parce que الناس تمشي وتضرب شوية. تقريبا تضرب غير شوية في النهار تعاود تولي تحبس. حذاري ثم حذاري، ال virage هادي واعرين. رانا قريب قروبية خلاص، على المشاريف تاع قروبية. سنمشي بالعقل، راني حاكم طريق بعيدة بصح نمشي بالعقل. الصيانة يحبس في نص الطريق، داير les balises تاعه انما risque. Bon هكذا ندخلو البرواقية، à gauche ندخلو البرواقية، نكملو tout droit، نفوتو طريق اجتنابي نروحو للمدية. المدية اصلا شوية هنا الفوق ندخلو l'autoroute. راح نصور لكم حتى الدخلة تاع l'autoroute. داخلين البرواقية ما ندخلش اصلا في الوقت. انا في طريق السيار شمال جنوب، هذا تاع هذا يلحق راه لاحق حتى الجلفة، قريب الجلفة plutôt، المهم حتى الجلفة parce que يحكم حتى هنا. متشرق هكذا presque كيف كيف، شنو دايرين les panneaux 90، هادي دايرين فيها 90. Dépannage كلير، هادو هما السلاخة تاع l'autoroute. هنا دايرين panneau 90. ماشي طريق تاع 90. بعد ما نقول. الدخلة تاع المدية، هذه الدخلة تاع المدية من l'autoroute. مدية جنوب ومدية شمال. هنا دروك l'autoroute حتى نلحقو الامتداد تاع الشلفة. نشوفو رانا ماشيين 58 كيلومتر من مدينة بني سليمان. نديكم تاع l'essence. المشاريف تاع الامتداد تاع الشلفة قريب ندخلوها. الامتداد الأول فيه 2 كيلومتر 5 و ال deuxième فيه 2 كيلومتر 5، معناتها 5 كيلومتر entre les deux tunnels. من بعد ندخلو l'autoroute. الشوفة كلا راه والو. أنا بغيت الشوفة. تخرج على البوتر هذا راح رايح تخرج لطريق الجي. كي تكمل direct تدخل البليدة، تخرج على الشفة، تخرج على البوتر. وهذا البوتر الأول يخرج l'autoroute شرقا اتجاه العاصمة، اتجاه بليدة العاصمة، العاصمة مع الأخرى داخلة. الإنسان يحضر روحه كي يجي خارج من ال bretelles، خاطر تلقى les motards تلقاهم بيتين هنا يسبقوك بلا حسابة portable، راك تعرف العقوبة. أخي ما نعرفكش هذه autoroute، اسمح ليك. رانا في الشرق غرب باتجاه وهران. ندخلو بلاصة نوريكم الآخر تاعو. رانا في l'autoroute شرق غرب، خرجنا من بليدة ماشي 112 كيلو. التصرفات هنا في l'autoroute قسما بالله لا حول ولا قوة إلا بالله. كاين اللي حاسب troisième position ورزق باه، دوك انت تدوبلي هو ياكل فيك بال frein، ولا انت تدوبلي واحد هو يجيك في ال deuxième position ولا تفريني، اش بدلها جياح. كاين جياح بزاف. 23 فريق. Dépannage يحسب لك أكثر من دراهم، الله ينعلهم صحاب dépannage هذا. ومن المدفع تيبازا العفرة روحها حمام ريغا تاني كذا راح ل droite، زيدو شوية قدام تلقاو barrage أبو مدفع، بعد كي يكون barrage أبو مدفع راح نلقاو عقبة تاع الخبيز، هي أصمت عقبة في البشرية. على ال barrage أبو مدفع راح فيه ال circulation. هذا ما نكره. الطلعة تاع الخميس. الطلعة صامتة نوعا ما اللي ما يعرفوهاش، parce que يجيك واحد يغبنك. الحيوانات تاع الطريق هادو هما الحيوانات تاع الطريق، يلعن اصلك. إذا هذه هي طلعة الخميس. عندنا 90 كيلو من الشلف، 90 من الشلف غيزة كاينة 770. لحد الان راهي 2:45، 3:45، انا ماشيين 148 كيلو. نكملوا معكم الفيديو ان شاء الله. وهذه الدخلة تاع عين الدخلة منها اللي راشد barrage، انت تدخل عين الدخلة باش عين الدخلة شوية بعيدة على l'autoroute الجديدة. وهذه هو ال barrage تاع راشد الصمد. مازلنا واحد 40 كيلو هكا على barrage. دايما من داك ندير بامور في l'autoroute، ريح ريح المحرك تاعي. ال barrage تاع راشد. أنا ماشيين 203 كيلومتر، مازالنا 300 وحاجة، 3 سوايع ونص. Toujours الاتجاه شلف. Normalement دخلنا في la limite تاع شلف. الدرك الوطني في خدمتكم. L'autoroute دايما فيها العقابي كيما هاك. الشرق غرب قريب محطة الظهرة شلف، معناتها أنا قريب نلحقو ال barrage تاع شلف. مبقاش هو ال barrage تاع شلف، راهم دايرينه ال côté هذا، راهم في النهار يخدمو ال côté هذا تاع ال barrage. فوتو ال barrage نعاود نوريكم إن شاء الله. الدخلة تاع شلف. أنا رانا باتجاه مدينة الفخر، اتجاه واد سلي غليزان، واد سلي وبوقادير. بوقادير هي la limite تاع كسمو. انا ماشي 230 كيلو، الساعة راهي 4:30. الشمس راهي شوية تصغر شوية شوية. واد سلي 10 كيلومتر، واد سلي دخلت على l'agence. شلف كاين 10 كيلو. تلمسان 217. وهران هذه. رانا قريب la limite تاع الشلف غليزان اللي هي في بوقادير، بعدا نلقاو واد رهيو. بقينا على غليزان 65 كيلو 14. غليزان déjà رانا 259 كيلومتر، déjà تدخل غليزان صاي في الغرب. غليزان هي أول ولاية تاع الغرب، ليطو تاع لاطو كيما يقولو العسكر. هذا شتا هو واد توشايت، هذا سنين هذا 38. كات إذا فتنا ال barrage واد رهيو، ولا في اتجاه مدينة غليزان دروك. نطلعو نطلعو، مازالنا ال bretelle تاع الحمادنا طريق تيارت، وبعدا نلقاو station تاع الحمادنا في l'autoroute ال côté droit. وندخلو غليزان ان شاء الله. بعد غليزان تجي المحمدية، يجي ال barrage تاع سيك، يجي سيك ال barrage تاع سيك، وتجي كيسمى تجي غافرة، ندخلو لوهران. وهذه هي الحمادنا هنا، هذه station تاع الحمادنا. منا دروك كيبقى غليزان واحد 17 كيلومتر. هذه هي منا تقدر dévier، كاين bretelle راه ليه باش تدخل وادي جمعة، تدخل زمورة، تحكم طريق تيارت، تروح واد رهيو. عندها شحال من دخلة هذه، عندها شحال من طريق. إذا رانا في غليزان اتجاه مدينة وهران. هذه غليزان منها هي هذا الحبس العسل. تلمسان 219، وهران 124. رانا قريب لل barrage تاع السيق. رانا قريب لل barrage تاع السيق، قريب نوصلو. هادي منا محمدية، مازال نلحقو ال barrage تاع station تاع بابا علي. ومن بعد نلحقو قريب الوهران. ورانا قريب لمدينة وهران، طريق السيارة شرق غرب باتجاه عاصمة الولاية وهران. شوف هذا كيسان راه en panne، هذه هزات dépannage، كلاب هادو صحاب dépannage. رانا قريب لل barrage تاع سيدي. رانا قريب لوهران. لازم دا تاع تلمسان بالعباس فوق واد الليلات تم تبدا. رانا نمشو هنا كاين 150 بالك. station تاع تسالة هنا في l'autoroute. راني رايح لتلمسان، voie تلمسان 111 مغنية 139. شنو ندير هنا؟ ال barrage تاع ديوان تاع تكعرين، الله ينعلم الدراسة تاعنا. وفتنا ال barrage هذاك، الساعة راهي 6:30، رانا ماشيين 429، بقينا واحد 100 كيلو هكا على تلمسان la rond-point تاع عين الحجر. رانا نمشيو في l'autoroute وحدة وحدة، matricule 27 حنا 46، رانا مع بعض نمشيو بالعقل. حبيت نديرلكم live وإنما ال connexion ما كاش، راها مرنكة في الطريق. سيدي رانا في بالعباس ماشيين 449. توجور طريق السيارة الشرقاوي. طريق السيارة رانا قريب تلمسان في الليل، قريب ندخلو تلمسان، بقاتنا 25 كيلو على تلمسان. انتصاف حنايا سدو الرجل. هذه الرمبة تاع المحشر. عين يوسف.